الزباين هون بعد ما ياكلوا بيقولوا إنه ذكرتنا بطبخ الوالدة، بطبخ البيت، يعني هذا الشيء حافظت عليه لا شك. نعم. عملية السجقات بدك تبلش من مرحلة التنظيف لمرحلة الحشي. في شغلات كمان بتخضع لعملية شلوطة بنسميها بمصلحتنا، يعني اللي هي بنوجه النار لحتى نضمن نظافة تامة للأكل.